اهلا جويرندو يا اول مرة غادي نهضر عليك. كنت كنشوف الفيديوهات ديالك، باش ما نكذبش عليك نقول لك انا راه ما كنعرفكش ولا هذا، راني عارفك وعارف التوجهات ديالك وعارف السياسة ديالك اللي كتنتج، وشحال من واحد كان كيصفق لك انه كنتي كتعتبر بين قوسين انك كتخرج دواسه وملفات اللي خطيره، رغم انه فقط ابتزاز من ابتزاز، ما كاين لا وثائق لا والو. اذا فكتدر الرماد في عيون الناس اللي عندهم ديك الحساسية ديال الفساد الى غير ذلك. اذا فانت لا تحارب الفساد بل تصطاد في الماء العاكر. اذا جيراندو دار بزاف ديال الحوايج كيتهم فيها الناس ديال كبار الدولة، المسؤولين الى غير ذلك، وكان كيقول انه مع الملكية ويدافع عن الملك والى اخره. اذا كيهضر على واحد ما بين قوسين بواحد الانقلاب. اذا فاليوم غادي يبين على اساس انه راه هو اللي كيخطط لهذا الامر هذا اللي ما غاديش يقدر عليه، لان الملك الاب ديال المغرب.